السلام عليكم، انا ناشد سيد الوزراء. ابوي انا معوق بالفراش واقع، بس انا المعين لاهلي، واريد اذا همينا من محافظة كركوك. اني ابوي معوق بس انا المعين لاهلي وما عندنا راتب، واذا يقدر همينا بس خلي يسوي لنا راتب. وش قد سالنا منا ما طلع لنا راتب.